بين النبي صلى الله عليه وسلم النوع الثاني وهو الذي أراد الدنيا، فقال: ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها. الدنيا مأخوذة قيل إنها إما من الدناءة، وهي الشيء الحقير كما يقول بعضهم الخسيس الذي ليس له قيمة ولا تتبعه همم النفوس الشريفة، فسميت دنيئة لدناءتها. قال بعض العلماء: سميت الدنيا لدناءتها لأنها ترفع من لا يستحق الرفع وتضع من يستحق الرفع، ولذلك تجد أولياء الله والأخيار والعلماء لا يعبه لهم في الدنيا ولا ينظر إليهم ولا يوفى حقهم، وتجد الأرذال ومن لا خير فيه يرفع ويصان ويمجد ونحو ذلك، لأن هذا من ابتلاء الله عز وجل لأوليائه، فجعلها سجنا للمؤمن جنة للكافر. فالمقصود من هذا أن الدنيا قيل إنها سميت بهذا الاسم لدناءتها، وقيل سميت الدنيا من الدنو، وأصل الدنو والقرب لأنها أقرب إلينا من الآخرة. وبين النبي صلى الله عليه وسلم في قوله: من كانت هجرته إلى دنيا يصيبها يحصلها وينالها، مثل أن يهاجر ويسافر من أجل التجارة، فهذه هجرة من أجل الدنيا. كان في بلد وسمع أن في بلد آخر أرزاقا وبيعا وشراء وعنده خبرة في البيع والشراء، فسافر لهذه البلد، هذا مباح له، لأن الله أمرنا أن نسير في الأرض وأن نمشي في مناكبها وأن نأكل من رزقه، فهذا هجرته دنيوية. وهكذا إذا هاجر سافر من بلد إلى بلد، قيل له إن هذا البلد فيه مناظر طيبة والسكن فيه صحي ونحو ذلك، فانتقل من بلد إلى بلد من أجل العلاج، وجلس في ذلك البلد عمره، فحينئذ تكون لدنيا وهي صلاح بدنه. فقد يهاجر لدنيا لصلاح بدنه أو صلاح ماله أو صلاح حاله وحال أولاده، هذه كلها مقاصد دنيوية.